السلام عليكم، احنا بشارع الكفاح مع ابن اختي سجاد الصغير، ويعني ما نعوفكم، اجيال اجيالنا راح تجي، يروح جاسم يجي سجاد، يروح سجاد يجي ورا حسن، ما نعوفكم. لا بالي الا فتشوا للاخير. بين بالموصل هناك نختم وين؟ بالموصل. ويعني بالنسبة لوزير الكهرباء، هذا تسوي فرارة، صار 3 ايام مطينا كهرباء ودا تقشمرنا لين راح الدولي اشتغلن عليك، لين ما يصير على ابو سخانات مشغلين بالصيف، مو عيب تضحك على الشعب العراقي؟ شلون مسرح يلاقي لك جماعة؟ سجاد اللي يملخك، استلم عيني سجاد. بالنسبة للمضغوطين. ونفسيات الضعيفة. ليش تضغطون علينا يابا؟ ايش بيكم يا سجاد؟ عيني تغلطون عليه. شو نسوي لكم احنا يابا؟ ويعني من الصبح سجاد هذا عمري، هذا العالي.